مطلوب. نعيم موجود يمشي على المدرسة؟ المدرسة؟ اي خاله، موجود، هسه صيح لي يمشي وياكم. كان طالب خاله بالمدرسه؟ انا بالاول ابتدائي بشعبة اليف. والله ما كنت تقير الاول ابتدائي، انت المفروض مو بشعبة اليف، انت تكون بالشعبة الخامسة خاله. اي خاله، تعال طب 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 على نيتها. طالبيش كان كلبي يبيع لفات. اهلا وسهلا، هلا بعد خالتك. قلت لي بالاول، انت بالاول بعد خالتك؟ اي، بالاول. اي، خير ان شاء الله. 1 + 1؟ 5. اي والله، الله يطيح حظ التربيه. اي والله، اللفة ايش؟ يا الله، وين هسه خالد؟ هسه صيح. تخاف من المدرسة؟ تعال امشي، تخاف من المدرسة؟ هو شنو؟ دعاء تلميذ okay يا مدير. خبصتنا بالدعاء. اجابك الهي. هسه مدرسه كبرها بيها بس الهي. والله العظيم. نعيم يما، صفي نيتك وروح للمدرسه، رحمه الوالد. يما مليت، والله مليت. انا راح اوصلهم للمدرسه. لك ايش مليت؟ ولك غير اول يوم بعدك، شوف بطنك كبر انت وخلفت. ولك انت رايح تسرح، هذول ربعك خطيه، هذه جو. تعال خاله. تعال. تعال تعال، هذا لؤي، اسمه لؤي. تعال، شلونك؟ سلم عليهم. هذا حميد؟ اي. شلونك؟ لا يسلم من النص. اذا سوى هيك. هلا خاله، هلا. وانت يا هو صمد. لا لا، هذا حميد. تعال تعال لؤي، لؤي خطيه، السنة يا ام عبيد، السنة شنو المدارس طبت لها كل هذا الجيل. اي والله، السنة الدراسة full، اي والله. بس الله. كم سنة بالاول؟ اقرا لي حديث نبوي شريف. دار دور. حديث نبوي شريف. هذا ما يعرف، مو مثلي. حديثنا، الله اكبر، حديث نبوي شريف، حديثنا. لا يما، صلى على محمد يما. موسى علي، موسى علي. حديث نبوي شريف، دار دور. يما. شو؟ لا وشك ما دار دور انت. واخوك؟ انا من هاي اداب الطريق، انا امشي في طريقي. عندي خطه. اي، شنو الخطة؟ عندي باقي سجاير ونشرب بالمرافقات. عاوز ابجي داحم. الحين؟ يما جد. بس اقول لكم، احنا غير معنا ماشيين ندرس، شنو نشرب سجاير؟ نشرب بالمرافقات. اتفل بوجهك. شنو من سجاير؟ عافيه، امشي، ما لك غرض. قلواز؟ اي، البان روح. جيب قلبي. والله ما باخذ. هذا شنو؟ صلى على محمد، ايش بايك هو؟ والله ما قلبه هو هذا. ما ماخذك. انت وين خذيته؟ والله ما ماخذ. قلت لك والله ما ماخذ. خذوه طلاب، خذوه طلاب. يومين مو اقلام. خذوه طلاب، ما ماخذ. لا، قلت له هو غير رقعته هاي، عوفه، مشنا. بس ما ادري شو. والله بس الله من هذول الثلاثة. ما مرتاحه، خصوصا شنو الدراسة مال هذا الجيل تعبانة يا اخي. هاي كلش والله بدعتك. روح، ما ادري شو تسوي ما تسوي. ما تعرف وش يطلع منه. اقول لك هو بموبايلاتهم ويشوفون التيك توك، ما شاء الله ما انزل الله، كلها من شو اسمه. إيه، كله من شو شي اسمه تستد ذاك. سجاير وشي تستد. اقول لك نلحقهم، خاف هم يتعلمون على غير شيء. انا لازم اضل باب المدرسه.